السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم ma deuxième vidéo sur ma chaîne YouTube احلام بيوتي. هاد la vidéo ça sera une vidéo نهضر لكم فيها على les palettes à petit prix، البنات اللي ما يقدروش يشرو des palettes غاليين، en même temps تكون la qualité تاعهم مليحة و les couleurs يكونوا شابين و la pigmentation bien sûr تكون باهيه. اليوم جبت لكم 6 les palettes، ان شاء الله يعجبوكم. نحكي لكم عليهم باختصار ونوريكم les couleurs اللي فيهم. La palette الاولى هادية تاع la marque Golden Beauty. هاد la palette شريتها انا 45,000، فيها 9 les couleurs، vraiment في 9 شابين وفي 9 استعملتهم انايا. دركا نوري لكم les couleurs اللي فيهم. هادي la palette فيها 9 les couleurs irisées، كامل pailletées، معناتها كامل تاع les fêtes وتاع العراس. انايا كيما هاد la couleur هادية نستعملها كيما highlight، وهادوما les couleurs نماكيي بهم. تحبوا تماكيو ب les roses ولا بالموف تلقاو ال vert، ال gris، noir. دوكا ندير لكم des swatchs باش تشوفوا la pigmentation تاعهم. شوفوا، درت un seul passage، يعني ماشي قاعدة نحك فيهم ولا ها. تشوفوا بعينيكم، شوفوا les couleurs، vraiment top. شوف les couleurs شابين بزاف بزاف. انا هديه vraiment درت l'affaire كي شريتها، و même عندي وحده صاحبتي كي جات في العرس تاعي عجبتها بزاف، وتقدري كي ديري هذاك المكياج بها on dirait pas درتيه palette ديال 45,000. هذه هي la palette وتلقاوها déjà، انا كي شريتها موراها لقيتها في شحال من حانوت. هذه هي الاولى. La deuxième palette هذه، la deuxième هذه l'imitation تاع Maybelline. Maybelline عندهم palette هكذا، هاي لك هادي شريتها 50,000. هاد la palette من la marque Ever Beauty فيها des couleurs mat، فيها des couleurs irisées، فيها الموف، فيها ال rose، ال doré، marron، ال mauve. هادية انا شريت في هاد la teinte، واختي شرات في la teinte المارونيات كيما نقولوا. ندير لكم des swatchs تشوفوا les couleurs، بزاف شابه. هادي تاني، هادية la deuxième palette من la marque Ever Beauty. La troisième palette خيرتها تكون la palette تاع les fards à joues، معناتها وحده في عوض تشري شحال من fard à joues تشري une seule palette فيها 6 les fards à joues. هادية من la marque اوشاس، pardon. فيها هادوما ديريهم contouring، هذا foncé انا ما نستعملوش بزاف، نديرو في عينيا منين داك. وهادوما تاني clair، وفيها ال rose، ال mauve. هايلة هادي، وثاني فيها pigmentation شابه، يعني ديري غير بشوية بال pinceau تخرج لك la couleur. شوفوا البنات، déjà مانيش نعبز bien على la matière وهكا وتخرج شابه، يخرجوا شابين les couleurs. برك نتوما كي ديروا ما ديروش بزاف في ال pinceau، غير بالعقل، وكي تشوفوه قليل ولا تزيدوا. هادية شريتها 28,000 من la marque يوشاس. La quatrième palette هي la palette, pardon, la palette تاع l'imitation تاع Anastasia Beverly Hills تاع ال highlighter. هذه عطاتها لي ma copine، قالت لي انا ما نحبش بزاف ال highlight وانايا نموت عليه، ممكن نكون خارجه برا نحب ندير فيني فين ندير في ال coin تاع عيني باش تكبر العين. ندير لكم des swatchs. هذه magnifique، شوف ان شاء الله بركة يبانوا لكم les couleurs. فيها ال rose gold، فيها البرونز، فيها ال doré. شوف روعة. هاد la palette تكون دير بالك 80,000 ولا 85,000، وانتو تلقاوها في الحوانت، شرشيو برك عليها. هي l'imitation تاع Anastasia Beverly Hills ال Glow Kit. Pour la quatrième palette هادية ثاني تاع la marque اوشاس. هادية هضرت عليها youtubeuse algérienne ريما Beauty Addict، هضرت عليها، لقيتها في الحانوت شريتها 65,000. شوفوا واش يجيو فيها. يجوا فيها هادوما les patchs، اللي ما تعرفش ترسم الحواجب تاعها ترسم بهم، وفيها un crayon à sourcils، وفيها pince à épiler، وفيها les couleurs، les fards اللي ديري بهم الحواجب، هادوما من ال clair حتى ال foncé، وفيها هادوما اللي تنقي بهم حاجبك، وفيها un gel. هذا الجل ديريه هو الاول، ومن بعد t'appliquer la poudre، يشد لك toute la journée. هذه شريتها 65,000. Les derniers، حبيت نحكي لكم على هادوما les glitters تاع Ruby Rose. هادوما يديروا 20,000 للواحد، يجوا فيها 3 glitters. دوكا نوري لكم كيفاش ندير. شوفوا هذا، كي تكملي ماكياج تاعك وحبيتي ديري un look vraiment brillanté، ديري un pinceau plat، شمخيه ب la laque ولا بالماء برك ولا، وحطي برك في la paupière تاعك. فيها كامل les couleurs. شوفوا، فيها هدايا argenté، فيها ال rose، فيها ال blanc، هديه فيها le vert، le bleu. بزاف شابين هادوما، ويديروا برك 200 دينار للوحده، 200 دينار. هادوما vraiment un bon plan، و كي ديري un look vraiment يجي بزاف شباب، و même تقدري ديريهم فوق ال rouge à lèvres باش يولي يبان brillanté. هذا واش جيت نهضر لكم اليوم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم les palettes. ندير لكم des photos نحطهم لكم في الانستغرام، تسيبوا الانستغرام تاعي في خانه الوصف. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ما تنساوش ديروا لي des j'aime و des commentaires، ونتلاقاو في la prochaine vidéo. Bye bye.